لاباس عليكم؟ j'espère que vous allez bien. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوني dans cette nouvelle vidéo. Alors la vidéo ديال اليوم غادي نخدموا مع الناس ديال الثانيه بكالوريا، غادي نخدموا البيرسوناج ديال كونديد. ديجا خدمنا pas mal de choses على كونديد، خدمنا le contexte historique, la fiche de lecture, l'objectif ديال فولتير، d'écrire ديك الروايه ديال كونديد و l'optimisme et bien d'autres choses. واليوم ان شاء الله غادي نخدموا لي بيرسوناج حيت هما اللي بقاو لينا، ومن موراها غادي ندوزو لي شابيتر. بيان سور نتوما متابعين بامتحانات اولا بفروض صفيه ديال القسم، وكذلك امتحان موحد في اخر الدوره. يعني غير خصكم تكونوا عارفين لي بيرسوناج، عارفين المهم خصكم تكونوا محيطين بكاع المعلومات اللي خاصه بالروايه. هاد الهضره نقولها لكم دائما وكنبغي دائما نذكركم بها باش ما تنساوهاش تخليوها في دماغكم. Alors اليوم غنشوفوا لي بيرسوناج، غنبداو من البيرسوناج لو بلو انتريسون وغادي كنزلوا لي بيرسوناج لي موان انتريسون، يعني من البيرسوناج برينسيبو حتى لي بيرسوناج سكوندير. ومن مورا ان شاء الله لا فيديو اللي غتكون من مورا هذه غادي نخدم فيها معكم لي شابيتر، غادي نبداو نحللوا اولا نديروا الاناليز ديال لي شابيتر. الوغ نبداو بالنسبه لي بيرسوناج ديال كونديد. بيان سور اول بيرسوناج غنبداو به هو كونديد نفسه. كونديد c'est un jeune garçon bâtard âgé de 17 ans, naïf, vit au château de Tindertantranch en Westphalie. Élevé par le professeur Pangloss, il croit toujours à la philosophie de son maître, amoureux de Cunégonde, la fille du baron. Alors, Candide هو واحد لو جون غارسون، واحد الشاب بطار. شنو كتعني بطار؟ كتعني لقيط يعني ما عندوش الاب ديالو اولا تزاد بعلاقه غير شرعيه. عند الام ديالو ولداتو مع شي شخص اللي ما معروفش وما مزوجه، ما كانتش مزوجه به، المهم كيتسمى بطار. اجي دو 17 عنده 17 عام. نايف يعني نيه، هنا كنعطيو الصفات ديال لو بيرسوناج. نايف في شاطو دو تاندرتانتروخ. دائما كتسولوني شنو هي هذه، ما كتبانش لكم مزيان ولا ما كتعرفوهاش حيت كتجيكم شويه غريبه. هذه واحد المدينه سميتها تاندرتانتروخ، ترونخ اون ويستفالي. هذه المدينه هذه ديال ويستفالي، هذه واحد المنطقه وهذه مدينه. élevé par le professeur Pangloss، يعني هو تلميذ اولا تلميذ ديال البروفيسور بونغلوس، يعني البروفيسور بونغلوس هو الاستاذ ديالو. il croit toujours à la philosophie de son maître، هو دائما يعتقد اولا كيامن بالفلسفه ديال لو ماتر ديالو اللي هو بونغلوس، الفلسفه ديال لوبتيميزم. amoureux de Cunégonde، يعني مغرم بكونيغوند اللي هي بنت خالو، لا في دو بارون، بنت لو بارون اللي هو لونكل ديالو. Alors, de d'abord Cunégonde. Cunégonde, la fille du baron, c'est une jeune fille âgée de 17 ans aussi, et l'amoureuse de Candide. هي حتى هي عندها 17 عام بحال كونديد، وهي بنت لو بارون. و شنو اخر صافي، و الحبيبه اولا كتبغي مغرمه بكونديد، يعني عندهم اون ريلاسيون دامور entre eux. هو كيبغيها وهي كتبغيه وجوجهم عندهم نفس لاج. عقلوا على هاد المعلومات حيت سوبوزون تحط لكم اون كيستيون على واحد من هاد لي بيرسوناج خصكم تكونوا عارفين بعض المعلومات واخا شي حاجه غير بسيطه. بونغلوس اولا كذلك باش تفهموا، ماشي ضروري تحط لكم اون كيستيون في الامتحان، ولكن باش تكونوا فاهمين وواعيين بلي بيرسوناج. ما يمكنش تقراو لو نتوما ما عارفينش هذا من هذا، شنو العلاقه اللي بين هذا وهذا. كملوا. بونغلوس سي لو ميتر précepteur de Candide. maître كتعني précepteur بحال يا اما الماتر اما précepteur. هو الاستاذ ديال كونديد اي دو توت لا فامي. هو الاستاذ ديال كونديد ماشي غير ديال كونديد بوحدو، ديال العائله كامله اللي في القصر. il est le représentant de la philosophie d'optimisme. هو اللي كيحيي او لو ريبريزونطون، يعني المقدم او اللي كيعاود تقديم او لا تيعاود تدريس ديال هذيك الفلسفه ديال التفاؤل، يعني هو الأستاذ ديال ديك الفلسفة كاملة. Le baron, c'est l'oncle de Candide et le père de Cunégonde. Le baron هو مول القصر اللي كاين في ويستفالي، سميتو كيقولوا ليه لو بارون، سميتو لو بارون، هو الأب ديال كونديد
هو الخال ديال باردون الاب ديال كونيغاند والخال ديال كانديد. La baronne ou bien baronne, c'est la femme du baron et la mère de Kunigand. هي الزوجة ديال le baron, bien sûr, أنا le baron. كنشوفو la baronne, c'est باينة هذا féminin وهذا masculin. La femme du baron et la mère du Kunigand. هي مرت le baron والأم ديال Kunigand. Le fils du baron, l'ibn ديال le baron, il n'a pas de prénom. Il sera tué par Candide car il s'oppose à son mariage avec sa sœur Cunigande. Le fils du baron هو الابن ديال le baron. قال لك هنا ما عطينوش اسم محدد. il n'a pas de prénom. مثلا بحال Cunigande سميتها Cunigande ما كنقولش لها la fille de baron كنقول لها Cunigande. هنا بالنسبه لخوها ما عندوش اسم كيقولوا ليه في الروايه غير le fils de baron. هو اول حاجه ما عندوش شي دور كبير في القصه يعني ما كيبانش فيها بزاف. هو الابن ديال البغاو قلت لكم ما عندوش اسم وكيتوبو il sera tué par par كانديد كيقتلو. علاش؟ حيت كيجي ضد الزواج ديالهم ما كيبغيش ما كيكونش موافق على الزواج ديال كانديد مع اختو كونيغاند وكاينوض كانديد كيقتلو باش يمشي يتزوج بختو ما عطاش الصحه. المهم ندوزو لي زوطخ دابا لي بيرسوناج اللي بقاو لينا. عندنا مارتان. مارتان c'est un homme savant. Il est l'opposé de Pangloss, philosophe très pessimiste. Il est devenu le compagnon de Candide après la rencontre. Alors, bon, Martin, c'est un homme savant. رجل عالم savant ماشي savant ماشي le savant اللي كنطلبو يدينا savant يعني عالم. Il est l'opposé de Pangloss هو العكس أو هذا نقول المضاد ماشي المضاد. المهم هو اللي شاد هو العكس ديال بونغلوس اوبتيميست alors que مارتان pessimiste هي متشائم. il est très pessimiste. l'opposé de Pangloss philosophe très pessimiste. il est devenu le compagnon de Candide après la rencontre. غادي يولي المرافق ديال كانديد من مور ما غادي يتلاقى به واحد النهار. كاكامبو غادي يبان لكم من دابا شويه شي اسماء شويه غريبه. كاكامبو c'est le valet de Candide. c'est un homme très actif. il accompagne Candide dans son voyage. كاكامبو هو الفالي ديال كانديد يعني هو الخادم ديال كانديد كيكون خادم مع حمل القصر. c'est un homme très actif. واحد الانسان اللي اكتيف يعني اكتيف منتج او لا حركي او لا مهم اكتيف باينه actif كنبغي زعما نترجم لكم حتى تنزبلها. il accompagne Candide dans son voyage. هو كيكون مرافق كانديد في الفواياج ديالو ملي كيخرج من القصر كيبقى مرافق. la vieille أو السيدة العجوز c'est une femme âgée. il recueille Candide pour l'aider. pardon مغلط. elle recueille Candide ردوا البال بحال هكا تيبقاو اخطاء تمشي لكم واحد الطريف من النقطه. elle recueille Candide pour l'aider. elle a un passé très douloureux. هي واحد لا فام اجي كبيره في السن كتستقبل كانديد عندها باش تعاونو حيت واحد الوقيته كيكون كانديد مضروب وكتشدو باش تداويه وعندها واحد لو باسي تري دولوغو يعني دوزت واحد الباسي مؤلم فاش كانت صغيره. باكيت c'est la femme de chambre du palais et l'amante de Pangloss. باكيت هي لا فام دو شامبر ديك السيده كتنظف البيوت في القصر و لامونت ديال بونغلوس كذلك الحبيبه ديال بونغلوس عندها علاقه مع بونغلوس. بوكو كورونت c'est un homme savant. بوكو كورونت واحد الرجل عالم حتى هو. جاك لاناباتيست c'est un commerçant hollandais et un homme très généreux. هو واحد الرجل هذا التاجر هولندي جنسيته هولنديه وهو واحد الانسان اللي تري جينيرال كريم بزاف وظريف بلا قياس وكيتلاقى حتى هو كانديد
في السفر ديالو. الوغ هادو هما لي بيرسوناج اللي كاينين في الروايه كامله ديال كانديد ولوبتيميزم. جيسبر هادشي يكون واضح وباين بالنسبه لكم. جيسبر ان الفيديو تكون عجبتكم واستفدتوا منها ولو شي حاجه بسيطه. الا عجبتكم بيان سور ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم وتابوناو الا كنتم مازال ما مابونيش وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم وما تنساوش تخليو لي فو كومونتير اي فو سوجيستيون من تحت من الفيديو باش هكذا تشجعوني ونعرف المحتوى اللي نتوما محتاجينه و انتريسي ليه. هادشي اللي كاين. تهلاو فراسكم حتى اون اوتر فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.